سعيد شنقريحة هو اللي يحكم في تونس. حاب نقول لكم اللي فما ما يعادل الان ومن مصادر موثوق بها، يشهد علي ربي سبحانه وتعالى. أولا، إن كان حقيقة الجيش الجزائري هو اللي يحكم في تونس، قول الحمد لله على ذلك، أنه الجيش الجزائري وشنقريحة هما اللي يحكموا في تونس. عند جوارينا المغاربة أزولاي هو اللي يحكم نيابة عفوا عن الكلب نتنهاهو. هذا واحد. ثانيا، الجزائر راهي حاصلة فيكم. درك أنا ما هي فائدتي في تونس؟ زعما كي ندخل 40,000 جندي لتونس، ما هي فائدة الجزائر؟ ممكن أمور أمنية للجزائر. هذا واحد. ثانيا يا كلب، حتى المواد الغذائية راكم تديو فيها من عندنا. قال ما عندكمش ثروات راح نسرقوهم لكم، ولا حتى المواد الغذائية راكم تديو فيهم من عند الجزائر. ثالثا، وهذه قليل اللي يقولها، انتم يا التوانسة كلاب، باش نقولها لك، كلاب ومكارين خير وخداعين أكثر حتى من المغاربة، وهذه حقيقة.